لعبة رايس اوف كينجدوم تعتبر من أشهر الألعاب الاستراتيجية من وقت صدورها بعام 2018 ولحد الآن. لكن شو هو سر تألق اللعبة من هداك الوقت ولهلا؟ فبهذا الفيديو رح أذكر لكم أهم ميزات اللعبة والأسرار اللي خلتها تستمر حتى يومنا هذا، فخلوكم مع الفيديو. السلام عليكم، طمنوا كل تكونوا بخير. اليوم جبت لكم فيديو جديد لموضوعنا عن لعبة رايس اوف كينجدوم، وبالضبط رح اجاوب على سؤال الحلقة اللي هو شو سر نجاح وتألق لعبة رايس اوف كينجدوم؟ اول شيء خلونا نبلش بجرافيكس اللعبة. يعتبر جرافيكس لعبة رايس اوف كينجدوم مميز من حيث المباني، الابطال، الحضارات، الخريطة وبقية الأمور، بحيث فيكم تشوفوا تفاصيل المباني لما أنتم تزوموا على المباني، وكمان رسوميات الأبطال تعتبر مميزة، غير إنه في نهار وليل داخل اللعبة، بحيث إنه بالليل بتشتغل شوية أضوية داخل القلعة، وهذا الشيء بيعطيها جمالية أكثر. خلونا ننتقل لتنوع الحضارات، وهذا الشيء كمان بيتعلق بالجرافيكس. ممكن حدا يسألني شو دخل تنوع الحضارات بالجرافيكس؟ رح اجيكم على هالنقطة. اللعبة فيها كثير حضارات، وانت فيك تختار الحضارة اللي بدك اياها، وكل حضارة بتعطي ميزات معينة، فانت فيك يا اما تختار الحضارة اللي انت بتحبها او تختار حضارة بناء على الميزات اللي بتعطيها هي الحضارة. طيب نجي للسؤال اللي هو شو دخل الحضارات بالجرافيكس؟ الشيء المميز بتنوع الحضارات غير الميزات اللي هو لما انت تختار حضارة معينة فرح يختلف شكل مباني القلعة عندك بناء على الحضارة اللي انت اخترتها. يعني مثلا الحضارة المصرية إلى شكل مباني معين، الحضارة الإنجليزية إلى شكل مباني ثاني، تمام؟ فاختيارك للحضارة رح يأثر على الميزات اللي رح تحصل عليها وكمان شكل المباني اللي عندك. ننتقل على الميزة اللي بعدها الموجودة بلعبة رايس اوف كينجدوم، اللي هي تنوع الأبطال داخل اللعبة. غير عن تنوع الحضارات، في عندك كتير أبطال أنت فيك تختار منهم، وهدول الأبطال مشهورين على مر العصور، وكل بطل بيدعم نوع معين من القوات، وفي أبطال بتدعم الثلاث أنواع من القوات. فاختيارك للأبطال يعتبر مهم جدا جدا. ليش؟ لما أنت تختار الأبطال الصحيحة والأبطال اللي بتناسب أسلوب لعبك، فهذا الشيء رح يعزز تجربتك باللعبة، غير إنه رح يعطيك أفضلية على بقية اللاعبين، بحيث انه انت فيك تطور ليفل ونجوم البطل، غير انه انت فيك توزع نقاط المواهب بالشكل اللي انت بدك اياه. توزيعك لنقاط المواهب رح يلعب دور كبير داخل المعارك، بحيث توزيع نقاط المهارة رح يعمل فرق بالبطل. خلونا نفترض انه انت وشخص عندكم نفس الابطال بالضبط، وحتى مستويات الابطال ونجومها نفس الشيء بالضبط، لكن كل شخص موزع نقاط المواهب بشكل مختلف، فاللي موزع بشكل بيناسب طريقة لعبه فهو رح يكون له الافضلية على اللاعب الثاني. اما النقطة اللي بعدها اللي هي تجربة اللعب داخل لعبة رايس اوف كينجدوم، تعتبر تجربة اللعب داخل هي اللعبة مميزة جدا. ليش؟ لأن أنت فيك تتحرك داخل قلعتك وداخل الخريطة بأريحية تامة. على سبيل المثال أنت موجود داخل قلعتك وبدك تطلع للخريطة، فبكل بساطة بتعمل زوم أوت فرح تصير بالخريطة، ما في داعي إنه تكبس كبسة لحتى تطلع على الخريطة، مجرد زوم أوت صرت بالخريطة. أما إذا بدك تدخل لقلعتك من الخريطة بتعمل زوم إن على قلعتك، وأنت هيك بتكون دخلت لقلعتك. ننتقل على موضوع التحكم بالجيوش. انت يمكن تتحكم بجيوشك بسهولة تامة. على سبيل المثال انت بدك تطلع جيوشك برا القلعة، فبكل بساطة بتضغط ضغطة مطولة على قلعتك، وبعدين تختار الجيوش اللي بدك اياها وبتسحبها لبرا قلعتك، وهيك انت بتكون طلعت جيوشك خارج القلعة. اما اذا بدك تحرك انت جيوشك لمكان ما داخل الخريطة، فبتكبس كبستين على اي جيش من جيوشك، وهيك بيكونوا كل جيوشك جاهزين لحتى تتحرك فيهم. لو على سبيل المثال بدك تهاجم انت قلعة موجودة بالخريطة، فبكل بساطة بتسحب الجيوش وبتخليهم يهاجموا هاي القلعة، وهذا الشيء كمان بينطبق على الحقول الموجودة بالخريطة. طيب لو انت مثلا بدك تهاجم جيش عم يتحرك بهي الخريطة، فبكل بساطة بتسحب جيوشك وبتخليهم يهاجموا هذا الجيش اللي عم يتحرك. حتى انت بلعبة رايس اوف كينجدوم ممكن تحارب الجيوش اللي عم تتحرك، حتى لو كان بطريق رجوع للقلعة او هي طالعة من القلعة، بالطريق انت فيك تهاجم اي جيش بدك اياه. وبخصوص النقطة اللي بعدها بتجربة اللعب، فتعتبر حرب الممالك برايس اوف كينجدوم تجربة مميزة جدا، بحيث كل المملكة بتصير قوة واحدة وهدفهم هو الفوز بحرب الممالك. اما النقطة اللي بعدها اللي هي لعبة رايس اوف كينجدوم تعمل تحديثات وتطويرات مستمرة على اسلوب اللعب، على الجرافيكس، وعلى عدة امور تانية، بحيث ان اللعبة باخر فترة ضافت حضارتين جداد اللي هن الحضارة العثمانية وكمان الحضارة اليونانية، وفي عندكم قصص احداث جديدة مثل قصة معركة اورلين. وكمان فريق لعبة رايس اوف كينجدوم عمل تطوير جذري للعبة، بحيث انه هو عمل ريماستر للعبة بشكل كامل، واللي ما بيعرف شو يعني ريماستر فهو تطوير جذري للعبة بشكل عام. كمان رايس اوف كينجدوم عملت انجازات ضخمة خلال هي السنة، ومن ضمن الأحداث اللي قدمتها اللعبة للاعبين حرب الممالك، البطولات العالمية، وكمان إيفنتات على أرض الواقع، بحيث اللعبة دعمت إيفنتات لحتى تصير على أرض الواقع بين لاعبين رايس اوف كينجدوم، لحتى يتعرف اللاعبين على بعض وكمان يتشاركوا تجاربهم داخل اللعبة ويستفيدوا من استراتيجيات بعض، بحيث إنه المتواجدين بهدول الإيفنتات رح يكونوا بيلعبوا رايس اوف كينجدوم ومتشاركين نفس الاهتمامات بالألعاب الاستراتيجية. وما أن حكينا عن اللاعبين في لعبة رايس اوف كينجدوم، تحتوي على عدد كبير من اللاعبين النشيطين بشكل يومي وبشكل مستمر كمان، ولما لعبة رايس اوف كينجدوم بتضم عدد كبير من اللاعبين النشيطين بشكل يومي، فهذا الشيء رح يزيد من متعة وحماس اللعبة. وما أن حكينا عن دعم اللعبة للاعبين، فاللعبة كمان بنفس الوقت تستمع لآراء وملاحظات لاعبينا،
مشان يحسنوا تجربة اللعب بالنسبة للاعبين وكمان يطوروا اللعبة بشكل مستمر، وكمان رح تنتشر لعبة راس اوف كينجدوم على نطاق أوسع وبشكل أفضل. حاليا رح ننتقل لموضوع اللعب التعاوني داخل هي اللعبة، بحيث انه انت فيك تدعم الاشخاص اللي معك بالتحالف بالقوات وكمان بالموارد، بحيث لو شخص من تحالفك عم تتهاجم قلعته فانت فيك بكل بساطة انه تعزز قلعته بالجيش اللي معك. فبكل بساطة بتضغط على قلعته وبتحط امداد، وبعدها بتختار القوات اللي بدك تعززه فيها، وبعدها بتحط مسير، وهيك الجيش اللي انت بعته رح يصير بطريقه للقلعة اللي انت بدك تعززها. وبكل الاحوال انت ايمت ما بدك فيك ترجع هذا الجيش من القلعه اللي انت عززتها بحيث يرجع لقلعتك ويدافع عن قلعتك. وغير انه انت فيك تعزز الاشخاص اللي معك بالجيوش، انت بنفس الوقت فيك تساعدهم بالحروب، بحيث لو في قلعه وفيها كثير جنود فانتم فيكم تتساعدوا وتحشدوا على هي القلعه بحيث تجمعوا جيوشكم بجيش واحد كبير وتهاجموا هي القلعه. وبما انه انت فيك تساعدهم بالدفاع عن قلاعهم وكمان بالحروب، فهنن كمان فيهم يساعدوك بالدفاع عن قلعتك، وكمان فيهم يساعدوك بحيث لو انت بدك تهاجم شخص على الخريطه. ننتقل لموضوع المساعده بالموارد، بحيث لو شخص من تحالفك ناقصه نوع من الموارد مثلا قمح، خشب، حجر او ذهب، فبكل بساطه فيك تحط له مساعده بالموارد وتنقل الموارد اللي بدك اياها له، وفيك تنقل هدول الموارد اكثر من مره، بحيث لو معك مثلا 4 مليون من الطعام وبدك كلهم تعطيهم لصديقك داخل التحالف، فانت راح تحط مساعده وتحدد كميه الطعام اللي انت بدك ترسله وتحط مساعده. وفيك ترسل مساعده اكثر من مره بحيث لو بدك ترسل له كميه كبيره من نوع ما من الموارد. ننتقل لموضوع المساعدة بالتحالف، فيهم يساعدوك بتطوير الأبنية، تطوير الأبحاث، وكمان فيهم يهدوا هدايا لكل التحالف، وبنفس الوقت رح يكون لكل تحالف في قسم اسمه قسم العلوم، بحيث التحالف كله رح يجتمع لحتى يطور قسم العلوم. قسم العلوم متكون من 4 أقسام، أول شيء التطوير، ثاني شيء الإقليم، ثالث شيء الحرب، ورابع شيء والأخير اللي هو مهارة التحالف. مهارة التحالف هي ميزات بتتفعل، لكن أعضاء التحالف بيشتغلوا على 3 شغلات لحتى يطوروها وبعدين فيهم يفعلوا هدول المهارات. فلما الاشخاص تطور هي المهارات الخاصه بالتحالف فإن رح تزيد عندهم سرعه البناء، سرعه البحث، هجوم الجيش، دفاع الجيش، وكل الامور اللي بتخص الاقلاع داخل التحالف. واما عن تجربتي داخل لعبه راس اوف كينجدوم فهي تجربه مميزه، بحيث لما دخلت لعبه راس اوف كينجدوم انا شفت الجرافيكس اللي فيها وشفت كمان طريقه اللعب المميزه اللي فيها، وغير هيك نمط اللعبه التعاوني الموجود داخل اللعبه، بحيث انه كل تحالف فيه يبني حصون واعلام ويحتل جزء من المملكه. وبهذا الفيديو لعبه راس اوف كينجدوم شاركت اهم انجازات لاعبينها خلال هي السنه، فخلونا نشاهد الفيديو اللي شاركته لعبه راس اوف كينجدوم. اول شيء انضم للعبه 16 مليون لاعب و58760 خلال هي السنه، فهدول اللاعبين اللي انضموا للعبه راس اوف كينجدوم خلال هي السنه. حاليا صار بلعبه راس اوف كينجدوم تقريبا 200 مليون لاعب، وهذا الرقم يعتبر كبير نسبيا. اما بالنسبه للممالك اللي انضافت جديده فهن 305 ممالك، والتحالفات اللي تأنشأت هن 896409 تحالفات. واللعبة كمان شاركت أكثر الدول اللي بتلعب اللعبة، أول شيء إجت الولايات المتحدة، بعدين فيتنام، بعد البرازيل، بعد روسيا، وبعد تركيا. فهدول أكثر 5 دول بيلعبوا لعبة راس اوف كينجدوم في الوقت الحالي، وهيك بنكون عرفنا أغلب لاعبين راس اوف كينجدوم من أي دولة. وبخصوص اللاعبين اللي غيروا ممالكهم فهن 896233 لاعب قرروا انه يغيروا المملكه اللي هن فيها، فانتم متخيلين تقريبا 900,000 شخص غيروا ممالكهم بلعبه راس اوف كينجدوم، وكمان هذا العدد يعتبر عدد كبير. بخصوص الاقلاع اللي انحرقت فهن 5,819,000 قلعه و395، وهذا العدد كمان يعتبر عدد كبير. فانتم متخيلين انه 5,819,000 قلعه انحرقوا خلال هي السنه فقط. فبعد ما وصلنا لهون بالفيديو فينا نستنتج انه من اسباب نجاح لعبه راس اوف كينجدوم هو التطوير المستمر للعبه والاستماع لاراء اللاعبين وملاحظاتهم، ولا ننسى الجرافيكس اللي داخل اللعبه وطريقه لعبها المميزه ونمط الحروب اللي فيها، للي بحسسك كانك قائد حقيقي للجيش تبعك، بحيث انه انت فيك تتحكم بجيوشك كيف ما بدك، وكمان فيك تختار الابطال اللي انت بدك اياها. ولو انت لاعب قديم للعبه وصلك تاركها فتره فاللعبه رح تقدم لك جوائز واحداث لرجوعك للعبه. من ضمن هي الاحداث رح تقدم لك اياها اللعبه اللي هي عوده الملك، بحيث انه انت بس سجلت دخول اللعبه رح تحصل على جوائز يوميه. ومن ضمن هي الجوائز انه انت فيك تختار بطل اسطوري لحتى يصير عندك او لحتى تطوره، وهدول هن الابطال اللي انت فيك تختار منهم. في عندنا مجموعه كبيره من الابطال. نروح للحدث الثاني اللي هو تحدي القائد. لما انت تسجل دخول ليومين رح يصير عندك مثل تحدي، لما انت تختم هذا التحدي فيك تشوف الاستراتيجيات الجديده داخل اللعبه. روح لمتجر العائدين، انت لما تعمل مهام يوميه داخل اللعبه مثل جمع الموارد او الاحداث وما الى ذلك فرح تاخذ من هدول العملات. هدول العملات انت فيك تشتري فيهم موارد وكمان عناصر داخل اللعبه، ولما انت تنفق اكثر بهذا المتجر رح يصير عندك مستويات اعلى لحتى انت تشتري منها وعناصر اكثر فيك تشتري منها كمان. الحدث اللي بعده اللي هو عودة الهدايا، هون رح يكون عندك عرض مميز انت فيك تشتريه. الحدث اللي بعده اللي هو هجرة الفريق، انت فيك تهاجر لمملكة جديدة وتخوض مغامرة جديدة داخل اللعبة. ننتقل على الاحداث الثانية اللي هي معاينة الموسم، انت فيك تشوف بالمواسم شو صار في تحديثات وتطويرات داخل اللعبة. الحدث اللي بعده اللي هو رحلة جديدة، انت فيك تساوي قلعة جديدة بمملكة جديدة واللعبة رح تدعمك بهدول الجوائز.
فكل هدول الاحداث رح تقدم لك اياهم اللعبه لو انت كنت تارك اللعبه لفتره وبعدين رجعت لها. ورح يكون بكل الاحوال رابط تحميل اللعبه بالوصف، ولو انت مالك مجرب اللعبه لحد الان ففيك تحمل اللعبه وتنشئ القلعه الخاصه فيك وتختار الحضاره والابطال اللي بدك اياهم وتبدا بتدريب جيشك بالطريقه اللي بدك اياها. ولو انت لاعب للالعاب الاستراتيجيه رح تقدم لك لعبه راس اوف كينجدوم تجربه فريده مميزه بالالعاب الاستراتيجيه. وهيك نكون وصلنا لاخر حلقتنا لليوم. بهذا الفيديو استعرضت ميزات لعبه راس اوف كينجدوم، شو الاسباب اللي خلتها تنجح حتى يومنا هذا. فاذا كنت عم تشاهد الفيديو لهلا لا تنساني بزر اللايك وتعليقات تحفيزيه. كان معكم مؤمن من قناه جيمنجز مؤمن، تحياتي.